ساميه. إيه. عندنا كيس ديال الدجاج. بطريقة مختلفه. بالنسبة للعجينه غنحتاجو 500 غرام ديال الدقيق الفورص، 250 غرام ديال الزبده، شوية ديال الملحة وشوية ديال البزار وجوج بيضات باش نجمعوا العجينه. واخا. بالنسبة للحشوه عندنا بصله كبيرة مشلضه، صدر ديال الدجاجة مقطع، الملحة، البزار، شوية ديال المعدنوس مقطع، شوية ديال الخرقوم الملون غير للتلوين، وعندنا الصلصه ديال البيشاميل، نص لتر ديال الحليب، جوج معالق كبار ديال الزبده، جوج معالق كبار ديال الدقيق، شوية ديال الملحة، شوية ديال البزار، وكنسمو بواحد الظرف ديال الثومه كنسمو به la sauce béchamel. والتزيين عندنا فروماج احمر محكوك وورق ديال المعدنوس. هادو التزيين. تفضلي. ندوزو للطريقه. بالنسبة للعجينه كنخلطوا الدقيق مع الزبدة حتى كيترملوا مع الملحة والبزار، وكنجمعوا بالبيض جوج بيضات. وبالنسبة للحشوه كنسحروا البصله في شوية ديال الزيت وشوية ديال الزبدة والملحه، كنزيدوا الدجاج وكنزيدوا الملحة والبزار والخرقوم، كنزيدوا المعدنوس، كنسحر كلشي حتى كيطيب لينا الدجاج مزيان، وكندوزو la sauce béchamel. كندوبو جوج معالق ديال الزبدة في كاسرونه حتى كتذوب، وكنزيدو عليها جوج معالق ديال الدقيق الفورص، وكنزيدو نص لتر ديال الحليب. وحنا كنخلطو هكا بال fouet ديال اليد حتى كيتخلطوا حتى كيتخلطوا مزيان، غتبدا الصلصه تعقد لينا. كنزيدو الملحة والبزار في الاخر، وكنحكوا عليها بريس ديال الثومه حتى كنحيدوها من فوق العافية، عاد كنحكوا الثومه. وكنرجعوا لها داك الخليط ديال البصله والدجاج اللي طاب عندنا في المقله، كنزيدو على la béchamel. كناخذوا النص ديال العجينة كنسرحوها فوق الطبلة وكنلبسوها ال moule ديال la tarte، ال moule اللي كيتحل ديال القراصه ولا الاخر اللي كيطلع هكا. كنديروا النص ديال العجينة كنديروها من التحت وكنثقبوها بالفرشيط وكنخويو فيها داك الخليط ديالنا ديال البيشاميل وهذا والدجاج. كنحكوا الفرماج احمر من الفوق، وكناخذوا العجينة اللي بقات لينا كنقطعوها على شكل شرائح هكا، على شكل شرائط طوال، كنديروهم هكا بالطول وبالعرض بحال شي شبكة. هكا سميطات هكا من سميطات هكا من الفوق متشابكين. وكنديروا هذا كنقطعوا العجينة، كتبقى لينا شوية ديال العجينة كنسرحوها وكنقطعوها بشي قطعه تكون على شكل ورده ولا هذا التزيين اختياري. كنزينوا بها دوك الجناب ديال السماطي. الله يعطيك الصحة. تبارك الله عليك. كندخلوها للفران هكا حتى كتحمر، كنشعلوها عليها من التحت بحال الطياب ديال la tarte، كطيب من التحت، من بعد كتحمر من الفوق، كنزوقوها بورقه ديال المعدنوس. واخا.